السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين، والحمد لله رب العالمين. رب اغفر لي ولوالدي والمسلمين والمسلمات والمؤمنين